انا هي الثومه الواعره، غير كتاكلني كنسخن لك الذات ونحرك الدورة الدموية. انا هي الكوندارمي ديال صحتك. انا الشكلاط الكحل ملك المورال، كيطلع لك المورال ويعطيك ليرجي، ولكن غير شوية باش تبقى ديما بوكوس وعقلك خدام. انا الفاخر المنشط، شغلي هو نقي لك الساحة، كنجر كاع الوسخ والسموم اللي مبرزاك باش تحس براسك خفيف ونقي من الداخل. انا السكر، كندير لك الضحكة دغيا، ولكن رخي يدك عليا، الا كثرتي مني غادي نسخفك ونهرس لك التوازن ديال الجسم. انا الفريزه، سر الابتسامة، بالحموضه الطبيعية ديالي كنبيض لك السنان ونحيد كاع الطاشات. ضحك والضحكه غادي تكون منورة. انا عود السواك الطبيعي، التنقية هي حرفتي، كنحيد البقايا ونخلي فمك نقي وريحته طيبة طول النهار. الماركة ديال البلاد. انا القرفه، ريحه الدار الكبيرة، كنسخن الذات، نعطر الفم ونعطيك واحد الراحة وقوه تخليك ديما واجد ومسخن مزيان. انا سكنجبير، حكيم العشوب، كنهدي الاعصاب، نسخنك من البرد ونعاونك تخرج من اي وعكه صحية، ديما معاك في الشدائد.